السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. FDC Trek, club de randonnée et activités de la nature برج بوعريريج يحييكم من المشاكي. بتنا البارح في المشاكي، صبت المطر ما شاء الله، عقبنا une nuit ما شاء الله. بخير. l'équipe. السلام عليكم. تاع كونستانتين. Magnifique. ما شاء الله. انا بربي ان شاء الله اليوم ان شاء الله نروحوا لام العرايس. ان شاء الله. نديروا randonnée وان شاء الله نعقبوا belle journée. ان شاء الله. مع يا ربي. l'équipe تاعنا ان شاء الله. هيلولا. الوجهة والله. رقم 2. البارح فوتنا ليلة quatre saisons. ما شاء الله. الله ما شاء الله. ما شاء الله. Eh oui. شوف. ها هو راه l'objectif تاعنا، هذا ام العرايس. نديرو ان شاء الله randonnée، نرمدو شوية المناطق الجبلية هكذا. Alors هذه رقم 1، قلتها رقم 1، وهذه رقم 2 هاي مورايا. نزيدو نروحو دوك نشوفو رقم 3 ونطلعو نشوفو. ما شاء الله. العرايس كان واحد عروس نسات بشماقه. اللي شفتها بالك هي الموت هذيك هي بزاف. Troisième cascade ما شاء الله، يعني فيها كتال ولاد الجو. ثلاثية. الجيش الجونيور. ثلاثية. ما شاء الله. وشو شوا وي. صحتك. Toujours و l'aventure continue مع ال FDC Trek كما عودناكم. وين جاي وين جاي؟ OK يجبد لك طيبة. يلا يسهل. بعد الانتهاء من جولة شلال أم العرايس وشلال أم الجنون الرائع هذاك c'est merveilleux vraiment، يعني عقبنا وقت ما شاء الله. نهاية اليوم الثاني من المغامرة قولها مامينو. نروحو دوك نديرو randonnée les véhicules ومن بعد نروحو إن شاء الله العفرة. عفرة ثاني فيه des surprises ما شاء الله، ونتمنى التوفيق للجميع واستحفظونا ان شاء الله بالاماكن هذه. La poubelle يراماسيو la poubelle والتهور الشباب ثاني les plonges هذو كاين des risques تاع les rochers. وهذه هي هيا هيا.